ولي العهد والموازنة بين الأصالة والحداثة. دكتور فايز بصبوس، الدوايمة، جريدة الرأي. في الذكرى 25 لميلاد سمو ولي العهد الحسين بن عبد الله الثاني حفظه الله، نواكب كل مراحل تطور واقع الشباب الأردني، والذين اعتبرهم سموه الرافعة الحقيقية للنهوض الوطني والتطور الديمقراطي، وأهم المرتكزات التي يعتمد عليها في استكمال بناء الأردن المعاصر والفتي، والقادر على الحفاظ على نموذجيته في التطوير والتحديث للوصول إلى الأهداف السامية لوطننا الحبيب، القائمة على أردن ديمقراطي معاصر وسنداً استراتيجياً لأمته العربية والإسلامية. وقد ترجم ذلك سموه من خلال إطلاقه لعدة مبادرات استهدفت بالأساس قطاع الشباب من أجل تنمية مهاراتهم والوصول بهم إلى مستويات احترافية في إنجاز رسالة الأردن السامية، رسالة عمان، وبالمقابل صياغة أدوات وآليات حديثة ومعاصرة تعتمد في جوهرها على المبادرات الشبابية الخلاقة والمبدعة، وذلك من خلال مبادرة حقق، والمبادرة الخاصة بالتعاون مع الوكالة الوطنية للملاحة الوطنية لمنح الشباب الأردني فرصة للتدريب في وكالة ناسا، مروراً بمبادرة مسار ومبادرة سمع بلا حدود وغيرها، وصولاً إلى مبادرة حرف ضاد، والتي أطلقها سموه تعبيراً عن قناعته المطلقة بأنها لغة يجب أن توحد الجهود العربية وخاصة الشبابية لجعلها لغة مركزية ومحورية ومواكبة للتطوير والتحديث المعاصر، فهي لغة القرآن الكريم ولغة السياسة والعلم والأدب منذ قرون، وكل ذلك انبثق من خلال مؤسسة ولي العهد الساعية إلى الحفاظ على هوية الشباب الأبرز وهي لغتهم العربية. من هنا نقول أن سمو ولي العهد الشاب والقادر على قراءة حقيقية وموضوعية للبنية الشبابية الديمقراطية للمملكة الأردنية الهاشمية، فهو قادر على إحداث تغيير جذري في وعي الشباب من خلال تبني إبداعاتهم ومبادراتهم وطموحاتهم وآمالهم في ترسيخ الأردن نموذجاً يحتذى في العصرنة والحداثة، ومن جانب آخر حفاظه على الثوابت القيمية التي بني هذا الصرح العظيم عليها، فهو وازن بين الثابت والمتغير والمتغير والثابت بشكل جعله يملك دينامية التواصل مع الفئات الشبابية بطموحاتها المعاصرة، وتمسكه بالثوابت القيمية الأردنية والمنطلقة من ثوابت الثورة العربية الكبرى، وتركيزه على الهوية العروبية لهذا الوطن. وقد تجلى هذا البعد في ترأسه كأصغر شاب لاجتماعات مجلس الأمن في تاريخ المنظمة الدولية، والتي خاطب من خلالها مجلس الأمن لمناقشة دور الشباب في بناء السلام وحل النزاعات ومكافحة الإرهاب، واستكمل ذلك الجهد بعقد المنتدى العالمي الأول للشباب والسلام والأمن في الأردن، حيث صدر إعلان عمان حول السلام والشباب والأمن، وأدى ذلك إلى إصدار قرار تاريخي في مجلس الأمن، وهو القرار الأول في تاريخ المنظمة الذي يستهدف هذه الفئة بشكل خاص. وتوج ذلك الجهد للقرار 2250 حول الشباب والسلام والأمن، أي أن جهد سموه لم يقتصر على الارتقاء بواقع الشباب الأردني، إنما امتد هذا الجهد وأصبح مبادرة عالمية جعلت من سموه محوراً ومرجعاً لحل أبرز المعضلات التي تواجه الشباب العالمي.